جديد. اليوم اختارينا مدينة الرياح اللي هي مدينة الصويرة. نعم سيدي، مدينة ديال الصويرة غنمشيو ندوزو فيها واحد الوقيت زوين وغنمشيو لواحد الكوان. هاد الكوان هذا وهاد لوطيل هذا صراحة هو داك الثمن، وغنشوفو داك الثمن واش كيستاهل هذاك لوطيل. لا داك لوطيل واش كيستاهل داك الثمن. كذا الشعب يا سلام بآرائكم مداخلين. يا سلام يا سلام، في عندنا انتشابية جميلة جدا. واليوم ما نساوش 20 كيلومتر خلعة مدينة الصويرة. المهم راه ما كايناش لا طاروت من مراكش الصويرة. كنشكركم جزيل الشكر على الاشتراك ديالكم في القناة والضغط على زر الجرس. المهم انا جيت للوطيل الغدا في الصباح ونوريكم الطريق. هذه هي لا شومبر ديالي. الصباح نمشي نرتاح غدا الصباح نصورو مزيان. صباح الخير. انا يلا فقت بغيت نوريكم المنظر اللي كنت كنتسنى الصباح باش نوريه لكم. واحد القضيه بغيت نقولها لكم. ما كاينه لا تلفازه ما كاينش الريزو، حيت انا عندي اورانج ما شدش ليا الريزو. اللي عندي اتصالات يقدر يشد ليه. المهم انا ما عارفاش. المهم الريزو انا ما شدش ليا، التلفازه ما كايناش، كاين الويفي. ولكن راه واحد الراحه حسيت بها راه ما يمكنش يا عباد الله، ما يمكنش. نوريكم المنظر اللي كنت كنتسنى الصباح باش نوريه لكم. المهم انا غنمشي نوجد راسي باش نخرج نصور لي شومبر الاخرين اللي كاينين، وباش نكتشفوا مدينه الصويره. نفطر هو الاول، حيت الفطور بعدا هنا الفطور كيحبس مع 11 من 8 حتى 11. يشرح لنا، نتلاقاو مع السيد يشرح لنا مزيان لي ديتاي كاملين. نقدم لكم السي عبد الجليل اللي مسؤول على هذا لوطيل هذا.
تعال سيدي كلير سيدي لاباس عليك امورك هانيه قول لي اول حاجه غادي نديروها شنو هي غادي ندير واحد بيتي فيزيت لي شومبر اييه شوفي شومبر باغ شومبر كل شومبر غتقول لنا الثمن اكسبليكاسيون ياك بري ريال والبري تاع بروموسيون تاعها اها حيت لي بري تيكونوا فاريابل سا ديبون لا سيزون على حسب الوقيته على حسب الوقيته الوقيته ولي بري ديالها المهم نبداو من الصغيره اييه حيت كاينين الشومبرات اللي صغار وكاينين الشومبرات اللي كبار. انا نخلي السباط هنايا ونعاود نرجع. هانتوما سيدي شوف هاد الشومبر صغير لكن شوفوا كيفاش داير شي حاجه واو. هذا شومبر صغير لي شومبر دوبل لوكس هادي ما فيهاش سيرفيس سور مير شوف كيفاش داير تاع شومبر بالموري والكونسيبت تاع الرياض سميتو سالو ماروك ساليو ماروك سالو ماروك يعني عندنا 11 شومبر شاك شومبر عندها ديكوراسيون دون فيل ماروكان لا بلونكا طونجي داي هنا الضوء باش يعطينا هنا بوغادور داكشي سما دوموناتو سالو ماروك صرح لينا السميه ديال لوطيل كيفاش الكونسيبت تاعها. سميت لوطيل سالو ماروك بمعنى ان عندنا 10 لي شومبر كل شومبر عندها ديكوراسيون دون فيل ماروكان عندنا موغادور كازابلانكا طونجي سمية تاع لي فيل ماروكان صافي كاينه بودوار بالموري على حسب لا شومبر في طونجي في طونجي ياك طونجي شحال الثمن ديالها طونجي. كتطلع على البحر نورمالمون كانت ب 275 اورو باغ نوي وكتبقى في لا باس سيزون تاع 200 اورو ولكن تستاهل. انا عن نفسي كتستاهل. هاد الشومبر هادي دابا اللي صورت شحال دايره هادي دايره 150 اورو وكتبقى في لا باس سيزون ب 100 اورو 100 اورو 1000 درهم. هادي حيت ما كطلش على البحر ياك كطلش على البحر ولكن واعره واخا ما كطلش على البحر راه بزاف راه بحال التصاور بحال الواقع. انا كنصور لكم ما كاين لا زيد في هاد اللون غوز ما كاين لا فوتوشوب لا حتى شي حاجه. هانتوما حيت البارح كان الليل وصلت بالليل ما وريتكمش الطريق مزيان. دابا باش غادي نخرج غنوريكم الطريق مزيان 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 مزيان. المهم الناس هنا راه ظريفين. شفتو شي حاجه واو. انا غادي نسول لكم واش داخل الفطور واش داخل الغدا واش داخل العشاء شنو داخل في هادشي. انا باقا ما فطرتش. شفتو ماشي. هاد الشومبر هادي اللي غندخلو ليها شنو سميتها سميتها بودوار بودوار. شحال درتي الثمن ديالها هادي نورمالمون هادي فيو سور مير دوبل فيو سور مير دوبل فيو سور مير دايره 200 اورو 200 اورو وتا هي كتهبط على حسب لا سيزون تاع هي كتهبط حتى 160 اورو 150 على حسب شحال كومبيان نويتي وعلى حسب لا بيريود. يلا نشوفوها حتى هي. بالنسبه لهاد الاثمنه شنو داخل فيها في المنيو واش يكون داخل فيها فطور كي داير فطور فقط صافي كاين ريستورون سور بلاص الفوق فطور هذيك ملي كتطلعوا للريستوران كاينه لا على حساب مينو سور يجيكم يا
La chambre Mogador même prix par rapport boudoir. غير هذه فيها هذه صغر من الاخرى غير هذه زايده فيها لا في. هذه كبر منها يعني هذه 200 اورو حتى هي وكتبقى ب 160 على حساب لا سيزون. اللي غادي نقول لكم جيو مرحبا بكم على حسابي. على حسابي على حسابي. هاد الشومبر هادي هي شنو سميتها؟ كازابلانكا ديال يلا نشوفوا كازا يلا نشوفوا كازا. سويت سويترا شي حاجه واو. والله اللي بغى يبرع المدام واللي بغى يبرع عمو. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? اشرح ليهم ليك تجليل المنيو اييه المينيموم كاينين عندنا لي زونطري بارفوا راه تيكونوا دي بلا جداد و تيتبدل شاك فوا تيتبدل ماشي ديما تيبقى نفس المنيو. حاليا بور لانستون كاين عندنا دي زونطري كاينه سالاد صويري كالامار افيك كروفيت دايره 160 هي كاين عندنا سالاد ماروكان دايره 90 درهم. كاين عندنا لي بواسون لي فروي دو مير عندنا اون اسيت تاع الدوغاد و فروي دو مير كتكون ميكس كبيره اسيت كبيره دايره 250 و تيكون عندنا البيج دو جور تيكون سان بيير 180. كاين الباستيه فروي دو مير 180. كاين الكروفيت سوتي بلات كروفيت سوتي داير 160 وكاين عندنا لي مول دايرين 120. هذا عندنا مينو اخر ديال لا ماروكان كاين طاجين دانيو داير 170. كاين طاجين فيجيتاريان 120. كاين البرجر 120 وكاين الكلوب ساندويتش 120 درهم. هذا عندنا هنايا الديسير تيكون عندنا الفوندون شوكولا 90 وتيكون لا تارت او سيترون بارفوا وتيكون عندنا دي تروف كل مره تيكون داكشي فاريابل على حسب. وان شاء الله راه يكون مينيو جديد في الصيف. شفتوا انا صورت لكم كل شيء الاثمنه لي شومبر كل شيء عطيتو لكم. المهم نتوما كيبقى لكم الاختيار. المهم انا كيف ما شفتها في التصاور لقيتها في الواقع بحال هكايا. غادي نفطر هنايا حدا البحر زوينه بزاف. الله شكرا تبارك الله عليك. نريد الزبده كتحمقني كنت ناكلها بالعاسقه ولا الفورشيط ولا بيدي. دابا غيجي ليا الاومليت في فروماج في شامبينيون ناضي
احنا غنشوفو دابا. تجوا معايا. مرحبا بكم جبتو الصويره، مرحبا بكم في اوتيل سالو ماروك. هو دابا جاب لي اتاي عزيز عليا الصراحه الله، ما كيعجبني لا قهوه لا والو، كيعجبني اتاي صافي. المهم غندير نفطر هنايا. الناس اللي كاين الناس في الريح، كاين الريح كاين البرد، ولكن وكاين لا تلوث لا حتى شي حاجه، الصفاء النقاء الهدوء الطمأنينة، المهم كاع داكشي الزوين كاين هنا. بالنسبه للاومليت انا كناكل بيه غير في الفورشيط واعر، ناقص في الملحه وزوين، يعني ما تخافوش من الملحه. خليت فيه وحتى هو غنكملو ناقص في الملحه زوين عجبني. فيه الفرماج يعني بلا ما يحتاجوا يديروا الملحه كاع. شو المنظر كيفاش داير؟ انت جالسه كتفطري ولا انت جالس كتقهوى ولا كتقهواي؟ شوف هذا المنظر هذا. الناس اللي كيعانيو من الناس اللي عندهم العصاب، الناس اللي معصبين، سيروا حدا البحر، حاولوا انكم تشدوا شي دار ولا شي حاجه حدا البحر، كريو حدا البحر. كاينين بيوت كيتكراو حدا البحر، سيروا كريو بيت وبقاو جالسين حدا البحر. البحر كيرخي وكيخلي فيكم الجوع. انا زين